هنخرم بالبونطة ال 12. تمام، تعالوا كده نجرب. خلاص في ثواني برضو بوريكم شكل العلبة. السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقاتنا، وحلقة النهاردة تعتبر مختلفة شوية لان هنقسمها جزئين. الجزء الاول هنتكلم عن هيلتي عادل من كراون 800 واط، هنشرحه وهنعمل تجربة فتح العلبة، هنجربه في التكسير وفي التخريم وفي كل حاجة، وهنشرح طبعا القدرة بتاعته والقوة والواط والكلام ده كله. الجزء الثاني هنشرح فيه لو انت نازل تشتري هيلتي ازاي تقدر تختاره، ازاي تعرف القدرة المناسبة بالنسبة لشغلك والكلام ده كله، لان لما تنزل هتلاقي طبعا في السوق تنوع كبير جدا. فلو انت مستعجل لا، شوف الجزء الاولاني والدنيا بالنسبة لك تمام، وهتبقى برضو خدت معلومة عن الهيلتي اللي احنا بنستعرضه النهاردة. لو مش مستعجل لا، كمل معانا بقية الحلقة عشان تستفاد بالموضوع كله. ولو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. تعالوا نعمل انبوكسنج مع بعض ونشوف كل محتويات العلبة، عشان لو نازل تشتريه يبقى عندك معلومة عن كل شيء موجود داخل العلبة. زي ما احنا شايفين برضو بوريكم شكل العلبة الأول بكل تفاصيلها. زي ما انتم شايفين ده شكل العلبة كده. طبعا من ورا جايب لك شوية مواصفات اهو، جايب لك بقى مواصفات الجهاز نفسه، مواصفات كل حاجة، بحيث ان انت يبقى عندك معلومة كاملة عن كل حاجة. ده طبعا جزء مهم جدا انه مكتوب فيه كل مواصفات الجهاز. تعالوا برضو نفتح العلبة كده ونشوف. ده كده العلبة شكلها شيك ولذيذة برضو، مش وحشة. هي الخامات تعتبر ضعيفة شوية، لكن العلبة ما شاء الله لذيذة يعني، وتقدر تحفظه بشكل كويس. زي ما احنا شايفين دي محتويات العلبة كلها. طبعا نفس الحكاية في كل المنتجات، بتلاقي الكتالوجات، وطبعا يوزر مانيوال جايد كده صغير، والضمان بتاعه. ده طبعا الضمان بتاع الجهاز، وطبعا حاطط لك شوية برضو حاجات بسيطة كده. طبعا بيجي مع الجهاز برضو شو مجموعة من البونص زي ما احنا شايفين. نفتح برضو كده ونبص بصة. دي طبعا بونط تكسير اهي، وده طبعا الجزء اللي بتمسك منه اهو. ده كل بونط التكسير، وبيجيب لك طبعا المسطرة اللي تقدر تحدد عمق الثقب اللي انت عايز تعمله. وهنا حاطط لك 3 بونط زي ما احنا شايفين، واحدة مقاس 8 اهي، دول فيديا زي ما احنا شايفين، ده السن بتاعهم اهو الفيديا ماشي. واحدة تانية اهي مقاس 12 اهي، واحدة مقاس 10. كلهم طبعا بالسن، لو ركزتوا في السن هتلاقوه سن فيديا. ده اهم حاجة، كله طبعا هو الاساس الهيلتي للحوائط، شغل الحوائط يعني. بعد كده هنا زي ما احنا شايفين ده حاطط لك ظرف زيادة، ده طبعا المفتاح. وهنا طبعا حاطط لك الظرف نفسه اهو زي ما احنا شايفين، ده الظرف نفسه اهو، بس ده كتحويله شنيور طبعا، وبيركب فيه الجزء ده من ورا اهو، وتبدأ ان انت تعمل معاه كشنيور. بعد كده زي ما احنا شايفين الجهاز نفسه، الجهاز في حدود 2 كيلو 800 جرام ده. ودي طبعا الكاوتشة اللي بتحمي ضد الأتربة والحاجات دي كلها. ده كده شكل الجهاز زي ما احنا شايفين هنا اهو، ده اللي بيغير الاتجاه، ده زرار تغيير الاتجاه، ده هنا طريقة الشغل بيه، ودي هنا بيركب هنا المسطرة، ودي الدراع بتاعه، وده الظرف اللي بيركب فيه كل البنط. ده طبعا المواصفات الفنية بتاعته، كل حاجة عنه مكتوبة في الجزئية دي. وزي ما احنا شايفين دي كل محتويات العلبة، من البنط، مجموعة البنط، من المسطرة طبعا بنط تكسير وتخريم، من المسطرة، من الكاوتشة، من الجهاز ومستلزماته كلها، والظرف الزيادة اللي معاه. الجهاز طبعا استخداماته معروفة وبسيط يعني، مفهوش أفكار كتيرة. طبعا الجهاز زي ما احنا شايفين ده زرار التشغيل، وزرار يعتبر سرعات وتشغيل في نفس الوقت، كل ما تدوس عليه بيزود السرعة بتاعته. ده طبعا زرار التبديل زي ما هو باين كده، بتبدل اتجاه الجهاز اذا كان بيلف يمين او شمال. زي ما قلنا دي المواصفات الفنية طبعا. الدراع لما بتفك كده تقدر تحركها يمين وشمال، بعد ما توصل للمكان اللي انت عايزه بتربطها والدنيا تمام معاك. هنا بتركب المسطرة اهو، بتدوس دوسة يبدأ ان انت تدخل المسطرة عشان تقدر تحدد العمق اللي انت عايزه.
هنا برضو نفس الحكاية اهو زي ما احنا شايفين. نشيل بس المسطرة. هنا طبعا زي ما احنا شايفين ده تخريم، ده تكسير وتخريم، ده تكسير بس الاساسي عندنا التخريم، التكسير والتخريم والتكسير لوحده. طبعا بتدوس على زرار اهو، تبدا ان انت تدوس على الزرار كده تبدا تحرك. تمام، تدوس على الزرار تبدا تحرك، تختار المود اللي انت عايزه وتبدا ان انت تدوس على زرار التشغيل. طبعا اهو لما بتدوس على زرار التشغيل كالعاده ده بيمنع انه يشتغل تاني، بتدوس عليه خلاص. وده شكل الجهاز. جهاز ما شاء الله وزنه تقيل. طبعا تركيب البونت في الهيلتي بيبقى اسهل شويه من الشنيور. انت مجرد ان انت بتدخل البونطه وتبدا ان انت بس ترفع ديت. طبعا دي ممكن دي بتستخدم في الحركه ديت في ان انت تركب بونطه او تشيل بونطه. بتشيل كده تبدا اهو، تاكد بس ان هي ركبت خلاص. زي ما انتم شايفين اهي ركبت بكل سهوله. وطبعا اهي بشدها بكل قوه مش هتطلع. طبعا عايز اطلعها ازاي؟ ببدا ان انا اعمل كده دي لورا وابدا ان انا اشيل اهي، طلعت معايا بكل سهوله. طبعا زي ما بننبه في كل الحلقات بتاعتنا وزي ما دايما بنقول خلي بالك من رقم الموديل اللي انت نازل تشتريه، لان اي غلطه في حرف او رقم هتلاقي نفسك جايب موديل تاني خالص. فتتاكد دايما، وفي كل حلقه بنبه على الموضوع ده. اعرف الرقم اللي انت هتجيبه بتاع الموديل من اي شركه، مش لازم من نفس الشركه يعني. فاعرف الموديل، اعرف المميزات بتاعته، اعرف كل حاجه. زي ما انتم شايفين كده انا دايما بطلع لكم الموديل بتاع العده اللي انا بشتريها يبقى دايما ظاهر. طب تعالوا كده نجرب هنخرم بالبونطة ال 12. ده تخريم بس، نجرب كده التخريم. بصوا يعني زي ما انتم شايفين كده وانا عامله على وضع التكسير والتخريم في نفس الوقت. فمعلش انا بس ماسك بايد واحده وبشتغل وبصور بالايد التانيه، فمعلش ايه هنجرب كده. بس هو بسم الله ما شاء الله يعني الدنيا تمام. تعالوا كده نجرب. بصوا خلاص في ثواني، في جزء من الثانيه. بصوا في جزء من الثانيه ما شاء الله. طبعا لما جيت انزل السوق وزي 90% من الناس قلت هروح اجيب اعلى واط والدنيا تمام بالنسبه لي، هروح على طول يا عم اديني اعلى واط عندك يبقى ده اكبر قدره للهيلتي اللي انا عايزه وشكرا خلصت الحكايه. لكن طبعا فوجئت بتنوع كبير جدا وان شركات كتيره عامله انواع كتيره جدا. فتعالوا كده بينا نشوف الموضوع ونتكلم في حكايه الانواع دي. طيب زي ما احنا شايفين كده دي مواصفات اللي بتبقى موجوده على اي شنطه بتاعه هيلتي او بتاعت معد عموما يعني. ناس كتيره بتغفل ان هي تبص لليله ديت. واهم حاجه طبعا تبص ليها قبل الواط، تبص لعدد اللفات. زي ما انت شايف كده اهوت، هنا عدد اللفات 1350. في الوقت نفسه معدل قوه الطرق بتاعه 5530. في حاجه تانية اسمها الطاقه الكهربائيه ديت، الطاقه الكهربائيه اللي هي بالجيول دي 2.8. طب لقيت كل دوت في ال800، مع ان لما رحت الحاجات 1000 واط لا لقيت عدد اللفات اللي فوق اللي هو 1350 ده لقيته 1000 بس. لقيت معدل الطرق او قوة الهيلتي فيه الدقائق اللي فيه حوالي 4000 بس. لقيت ان القوة نفسها اللي هي 2.8 جول ديت لقيتها 2 بس او 2.2 مع ان الواط 1000. فمعنى كده ان خلي بالك مش كل حاجة تاخدها بالواط وان هو الواط اللي اعلى حاجة، لا اقرا، لازم اللي تقرا المواصفات بتاعة الجهاز من ورا. رغم ان لقيت الواط عالي في حاجات تانية يعني اللي في شركات تانية عارضة 1000 واط و1200 واط، ولكن معدل القوة بتاعته اللي هو الجول ده ضعيف جدا. قلت الله، طب ازاي يعني انا رايح اجيب اعلى واط المفروض اعلى واط يبقى اعلى قوة؟ لا مش اعلى واط اعلى قوه، لا لازم تبص الاول على معدل اللفات دوت. زي ما قلت لكم يعني في هيلتي تاني كان 900 واط، فوجئت ان اللفات بتاعته مثلا او معدل التخريم بتاعه كشنيور 1000 لفه بس. معدل الهيلتي بتاعه والشاكوش بتاعه كان 4000 بس. لكن هنا زي ما انتم شايفين مع انه 800 واط لكن هتلاقيه 1350 لفه تخريم في الحديد. هتلاقيه معدل الطرق بتاعه او الشاكوش بتاعه 5530. هتلاقي القوه بتاعته والجيول دي، خلي بالكم الجيول دي مهمه جدا اللي هي طاقه كهربائيه احاديه الدقه دي، ده مهم جدا لازم تبص عليها ولازم تتاكد منها. لان لقيت زي ما قلت لكم حاجات 1000 واط وحاجات 1050 وحاجات 1200 واط ومع ذلك 2 بس مش 2 و8. وفي حاجات طبعا 3
لكن بتبقى على في السعر والكلام ده كله. فانت تختار القوة المناسبة للشغل بتاعك. وطبعا حتى لقيت حاجات 700 واط ومع ذلك الجول بتاعها 2 بس، اقوى من الحاجات ال900. فتخلي بالك، دي اهم مواصفات تخلي بالك. السرعة بتاعته، معدل الطرق، والجيول. تخلي بالك من الجيول كمان بالذات، لان ده هو معدل ضرب الشاكوش للخرسانة. وطبعا الهيلتي زي ما انتم شايفين او زي ما انتم عارفين بيستخدم اكتر حاجة في الخرسانة. فدي مواصفات لازم تخلي بالك منها، لازم تنقيها كويس، ولازم تتأكد منها قبل ما تشتري. ما تعتمدش على موضوع الواط، لان لو اعتمدت على الواط لا ممكن تجيب حاجة ضعيفة. فانت اهم حاجة تعتمد على كل الحاجات دي، كل ده مع بعضه ومع الواط ماشي. انما تيجي تعتمد على الواط بس وتقول لا خلاص كده، يبقى انت ممكن تجيب حاجة ضعيفة وتفاجأ ان هي ما بتأديش الغرض. معلش طولت عليكم في الحلقة، كانت حلقة طويلة شوية بس حبيت اشرح لكم كل حاجة. لو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.